إذا كنتم من المتابعين الجدد لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لدعم المبدعين الصغار على قناة أصيل الجعفري. أصبح الملك لله. والله ما اسكت لي يقرع الراس. اسكت والله ما اسكت. ايه قلت اسكت. والله ما اسكت لي يقرع الراس. لو يقرع الراس قلت اسكت والله ما اسكت. اسكت. ايوه يا عم همام، في شي جديد؟ اسمع يا شيخ. ايوه تفضل نسمعك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رضيت له دينه وخلقه فزوجوه. ودخل هذا بهذا، انت تشتغل مع الشيخ. طيب يا عارف وش اللي يقول الان؟ اتكلم باللغة العربية مش بالرموز. اسمع يا شيخ. اسمع يا شيخ. لحظة يا شيخ، الكلام ما فيه. هو قال ايش يزوج بنته. كيف؟ لا البنية عاد تدرس وانا اشتي تتعلم، ولو ما تكبر خير ان شاء الله. إلى ما أوريك يا عارف ما كنت همم المجنون. والله ما راحت لك يا عارف. عاد أنا جاهل. اسكت. والله ما اسكت. والله ما اسكت ليقرع الراس. اسكت. عارف اسكت. يلا تمام. والله يا همام إن لك قصة غريبة. تمكنا اسكت والله ما اسكت، اسكت والله ما اسكت. أعم الله من أي مجنون سمعك بالشارع وجيك تطبقه عندنا. أصلي أنا حاسس إنك جاسوس مع الشيخ وتعمل الله صالحه. ما أبوش أي أصغر صغيرة بالقرية لو قاهي عند الشيخ. والله معذري لك قدائك. يا عصفور انزل من فوق الشجرة، لا تقلبش مجنانة. انزل انزل. انا امس حصلكوك وانت تدخل من بيت الشيخ. قل لي مو جالس تفعل بعد الشيخ. اسكت. والله ما اسكت ليقرع الراس. والله ما اسكت. والله ما اسكت. والله لو ما تنزلش لكلم اصحاب القرية عليك. يلا انزل. الآن انزل الآن. ايوه تعجبني هكذا لما تستمع الكلام وتنزل. يلا سريع. اسكت. والله ما اسكت. امس انا حصلكوك تدخل بيت الشيخ. قل لي انت تشتغل مع الشيخ ولا لا؟ اسكت. والله ما اسكت. لحظة، ما حد يقول لك شيء وانت تمكن اسكت. والله ما اسكت. لحظة والله ما بين حاجة. يا الله لحظة ولا بعد جواب. يا الله الله يعني مو بينك سلامات مو بينك. عندي سلامات.
اللهم من قتلني ضربة مجنون. لو قلنا القطاع هذا معك الناس نشتاو. مشكلة على ناس ما يتدمروش، لقيتني مالي بالشارع. زين نقصي غطاهم ما يدعوا علينا. أو هذا الحاج علي موليد أعمال. مو نعمة يا عم واصل، الحين طلع الفجرة. إني من صدقك رقدك بالشارع، لا ملحق حقك ولا حقه، لا مواعي يصدق مرته. مو نعمة يا حاج واصل، الحكومة قوية. سكتة يا حاج واصل، كنت اسمع على البيت تضربك. ايوه انت اللي بريح نفسك بس، احنا كنا نتمازح الا مزاح. ايوه احنا ساعات كنا نتمازح لا مزاح. اقول لك حاجة يا عم علي، النسوان ما حيكون رخي لهن، لانه لو رخي كله توقي الرجال هي وانت توقي المراه. ما حيكون رخي للنسوان ولا لانه يفشراي. ايوه والله صدقك، بس لكن من اليوم انا عين مثل اقول لفاطمه قوم ادي لي اختي تلبلب بساعه تدخل، انا عيناه. يلا الله معك. جلك يا حاج واصل. تمام نوفني لفك. قم ايوه والله ان كلامك صدق يا حاج واصل، بس النسوان ماشي نشرخ بعد. حاج علي مو بينك الماضي للشكوار. جيلو فريقه مدري مقابلين اليوم. الله مو بينك انت الماضي للشكوار. الله لا يا حاج علي مضاعكني يا جاي وجهي وعم جاي يا عم جاي وعم جاي يا عم جاي. ايوه انزل اكلمك بكلمتين. مو هاد من كلمتين، مش بحتك انا والله انا مريض مانيش قادر اخرج. انزل بساعدك. يلا لا انا ايوه مشتاق. اول شيء الف الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك لكن قل لي مشتاق. يقول الامام الشافعي اذا نصحتني جنب جماعه فقد فضحتني، وانا ما يصلحش اكلمك قدام الناس، قل كجيل البيت. طيب جزاك الله خير، قوم وتنصحني. انصحك من سب الذي فعلك بالصبح عنده همام، عيب ما يصلح. هو مسكين وطيب وضروري نوقف معه، وانت يا عم جايش انسان طيب وتعرف الاصول، ولو انا ما احبك ما جيت لعندك. ايوه ما انتو ما شاء الله ما قصركم، انتو زدكم مسك بنت والعزن، واصلا لو ما مسكونيش ان انا قتلكم انتو بياعين ما دحين تعتذر. مدحينك عن اللي غلطاني، لكن براحتك انا ما اجيك الا انصحك. لا تنصحني ولا اشتي نصيحتك، عاد انا اشتكي بك لعند الشيخ. ايوه من حقك تشتغى بي لانه انا غلطان، حق ما اجيك انصح واحد مثلك. يلا روح لك مشيش نصيحتك. حسبنا الله ونعم الوكيل.
المركز الإيطالي للخياطة الرجالية والشبابية الحديثة، أجود وأرقى الأقمشة وأحداث الموضات. أجمل أنواع الثيابات، تميز في العمل ودقة في المواعيد، تكتمل فرحتك بأناقة لباسك. الإيطالي للخياطة، أناقتك تبدأ من هنا. الإيطالي للخياطة الرجالية والشبابية الحديثة. الإيطالي للخياطة الرجالية والشبابية الحديثة. الشارع العنين، جوار مركز النمر. تليفون 7731911135. تليفون آخر 7111900279. المركز الإيطالي في خدمتكم. فأقول لك أتكسابير أمانة ولا قليل الحياة، والله قليل الحياة. تخيل قبل أسبوع ادوا كلهم 100,000، قال يشتيف على ضمائر، ادينا له 100,000. دحين قال نحن نلحق بعده. أو مثل الجزار تكون تقولوا يومي تشتري 100,000، يقول لك اليوم غدوة بعدين. ما نصدق نشيت عمل أنا وأنت. خلاص ولا يهمك ولا يهمك، لان غزل لك البعار. أصلا دحين قدقنا ثنتين بعار انتهت من عليه. أنا أقول لك معي واحد صاحبي يبيع بعار، عدي لك جوني أنت داري بعمك جيش يا أخي دوري. معي كل الأصحاب، هذا أنت تشاطر ما جايش ما يقصرش معاك. كن اطلب لي اللي تشتي، أكون هلا أدي الجاهل يكون يدي أي حاجة، كن قل له تمام تمام تمام. تمام يا عم جايش، دكانك بيا وقت. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله. ليك يا ولد، ده انا حبه فاصل الجنيه ده ما رضيش يدينا. ايوه ده المنيو والبس صابر. والله ما شغلك انت ما تستحى، ولا تقول اخي مريض ولا اتعين حتى عليه. عيب يعني. خلاص لقى احنا اخوه ما تساعدنيش. ما انتش دايما اصحاب القريه او يزوروني جمعه ما بلا انت. ان هذا جزاءك وان تقتلبك للمحققون واللي ما انقلقت ولا تلبج مجنون. يعني انا الغلطان. اقول لكم هذا مع الشيخ، لكن انت دارين والله ورب الكعبه ان نصيبي من البيت واطلع وكل حاجه لا تدوب. ماسكت بيدك يا سيد الناس خاطرك. انها عادك تهددني وانا اخوك العاقل، انا مع بش لا ميزه ولا احترم لي. لا انت اخي ولا نعرفك، ما لا انت اخي شنقتك حقي من زمان. روح لك. انه خليه يقول له ما قال، والله ما نحن بدد انت حبه فاصلي. يا مربوش، لا انك طلعنا نجري ولا انك سلمت راسك من الملاطي. سمعوني للقبائل انتم الاثنين نلغاك حقكم حتى راس ما خليكم مش يقع ولا يقر. انا خايف عليك يا مربوش، ليرجع يدود راسك مثل ما دواد راس برقوس. هذا كله من سبك يا ابو مشاكل. كان قبل اليوم تعمل لي 83 لطمه و15 زبطه و45 زقفه. سمعني ملحن والله ما خلوا يعمل لك حتى ملطع. وقعوا الرجال لكن غدوه ننفذ الخطه من الحرث الواحد. ما لذا حنقول لنا من الخطة حقدوها. سمعوني الاثنين تمام خلوا عقولكم عقلها انا تسمعني ولا لا؟ ايوه قاعدين نحن معاك بكل عقولنا. خلص احنا نعين الخطة 1697 الابتزاز الالكتروني. مو دخلنا بالالكترونيات، مش عملنا، ما احناش مهندسين ده الحين. سمعني للخبر حقك قلنا لك لا الابتزاز الالكتروني جيت مكان الالكترون حقك احنا قلنا الابتزاز الالكتروني ما بلا كنا فاهم. اما انك قال عقلك مدود ما كذبش الصدق. ابو مشاكل لكن انا اعلن له كنت داري بالموضوع. خابرني حقك الخطه هذه مو تدي لنا.
سمعني الابتزاز الالكتروني هذا المتر لما موجود المتر المليان مع اللعب بنت بزعل التلفون بالصور نهدده وبعدها البيع في ساعة ما شاء الله الظهر. ايوه والله مو بقر من هذا ولا بطل السراق. يقول المثل اجلس يا اخي بمكانك بو مالح ولا رجعنا لك وبعدها رجعنا للمتر.